السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، مرحبا بكم مرة ثانية في فيديو جديد. إذا الفيديو ديالي إن شاء الله غيخص صفحة 193 في لونيتي 6 لو توريزم. إذا أيضا هو ديال الدعم والتقويم. إذا اليوم إن شاء الله غيكون عندنا لا ليكتور. إذا لوبجيكتيف ديال هذا النص هذا ديال اليوم ليغ ان تكست ناراتيف ايدونتيفي دي انفورماسيون بريسيز. إذا هذا هو الهدف من هذه القراءة ديال هذا النص. إذا غنبداو على بركة الله القراءة الأولى مع القراءة الأولى. Amet, la petite fille qui voulait devenir scribe. Amet habite au bord d'un large fleuve, le Nil. Son frère s'appelle Mihi. Il a un petit singe, Baba. Un jour, Mihi part loin de la maison familiale pour prendre à lire et à écrire. Il veut devenir scribe. En partant, il offre un miroir à sa sœur. Moi aussi, je veux devenir scribe, dit Amet. Ce n'est pas possible. Tu es une fille, répond son père. Alors Amet décide de retrouver son frère. Elle part avec Baba dans une barque sur le Nil, mais il tombe à l'eau. Amet aperçoit un bateau au loin. Elle utilise alors son miroir pour refléter les rayons du soleil. Le capitaine du bateau voit les reflets briller. Ils sont sautés. إذا هذه القراءة الأولى النص. إذا القراءة الثانية غادي تكون مع الشرح. إذا انتبهوا معايا جيدا. أمات، إذا هي سميت هاد البنيته الصغيرة هذه سميتها أمات. أمات une petite fille، هي بنت صغيرة qui voulait devenir scribe، التي كانت تريد أن تصبح كاتبة. سكريب هي كاتب. أمات، إذا أمات habite تسكن au bord يعني على ضفة d'un large fleuve، على ضفة نهر واسع. large هي الواسع، fleuve هو النهر. لو نيل، إذا هذا النهر هذا كيتسمى لو نيل. إذا لاحظوا معايا هنايا كتسكن هي على ضفاف النيل. سون فخير، إذا أخ ديالها أخوها سابيل اسمه ميهي. ميهي، إذا هي سميتها أمات، أخوها سميتو ميهي. هي، إذا هذا كتعود على هي ميهي. ان بوتي، إذا هي لها بوتي سانج، قرد صغير. بابا سميتو بابا، إذا هذا القرد الصغير اللي هزه أمات سميتو بابا. ان جور، في أحد الأيام ولا في يوم ما. ميهي، إذا أخوها ميهي بار لوان، ذهب بعيدا. دو لا ميزون فاميليا، ذهب بعيدا عن منزل العائلة. إذا هذاك مهات مشى بعيد، شي بلاصة بعيدة على منزل العائلة. بور أبخوندغ، ليتعلم. à lire et à écrire، يتعلم القراءة والكتابة. il veut، إذا يريد أن يصبح. il veut devenir هي يريد أن يصبح scribe، يريد أن يصبح كاتبا. en partant، منين غادي يكبر، يعني منين غادي يكبر بغا يولي كاتب. elle offre un mémoire à sa sœur. elle offre يعني أعطى ولا قدم un miroir، إذا مرآة à sa sœur لأخته. عطاها ولا هداها واحد المرآة للأخت ديالو اللي هي أمات. moi aussi، أنا أيضا je veux devenir scribe، أريد أن أصبح كاتبة. دي أمات، حيت أمات اللي قالتها دونك هذا راه غادي تكون أريد أن أصبح. إذا الفتاة هي اللي تريد أن تصبح كاتبة بحال أخوها. ce n'est pas possible، هذا لا يمكن. tu es une fille، أنت بنت. répond son père، إذا هذا باش جاوب باباها، هذه الهضرة ديال باباها، قال لها ما يمكنش لأنك بنت. alors أمات، إذا أمات décide، قررت de retrouver son frère، قررت أن تبحث عن أخيها. retrouver ولا أن تجد أخاها. elle part، ذهبت
افيك بابا، اذا مشات مع بابا والقرد ديالها دون اون بارك، فواحد الباطو ها سور لو نيل، يعني مشات معاه فواحد الباطو في النيل. مي لكن il tombe à l'eau، يعني سقطت في الماء. il tombe à l'eau. امات، اذا امات هي البنت aperçoit، رأت ان باطو، يعني شافت واحد الباطو كبير او لوان، يعني في بعيد، يعني شافتو بعيد. elle utilise، استعملت، اذا هي استعملت. الوغ اذا استعملت، اذا سون ميغوار، استعملت المرآة ديالها، هي المرآة ديالها استعملتها باش بور ريفليتي، لتعكس، باش تعكس لي غايون دو سولاي، باش تعكس اشعه الشمس. اذا فاش كنكونوا كنلعبوا بهاد المرات شي حاجه دجاج، الا عكسنا مع الشمس كتعطي واحد الضوء. لو كابيتان، اذا الكابيتان ديال هذيك الباخره اللي هو سائق الباخره ولا دو باتو، فوا، شاف، راى لي غوفلي بريي، اذا راى انعكاس الضوء. اي سون سوفي، اذا واخيرا انقذوها، اذا انقذوا هاد الفتاه والقرده ديالها. اذا هذا فيما يخص القراءه مع الشرح. الان نحاول نقرا كلمه بكلمه بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل في القراءه. Annette, la petite fille qui voulait devenir scribe. Annette habite au bord d'un large fleuve, le Nil. Son frère s'appelle Mehi. Elle a un petit singe. Baba, un jour, Mehi part loin de la maison familiale pour apprendre à lire et à écrire. Il veut devenir scribe. En partant, il offre un miroir à sa sœur. Moi aussi, je veux devenir scribe, dit Emmett. Ce n'est pas possible. Tu es une fille, répond son père. Alors, Emmett décide de retrouver son frère. Elle part avec Baba dans une barque sur le Nil. Mais il tombe à l'eau. Emmett aperçoit un bateau au loin. Elle utilise alors son miroir pour refléter les rayons du soleil. Le capitaine du bateau voit les reflets briller. Ils sont sauvés. اذا هذا فيما يخص قراءه النص. انا غنحاولوا اننا نجاوبوا هاد لي كيسيون هادو اللي عندنا هنا، هادو فقط الشرح، راه شرحناهم ديجا في النص. اذا غنجاوبوا الان على لي كيسيون اللي عندنا هنايا. اذا جو ريبون او كيسيون. اذا السؤال الاول كيقول كيلي لو تيتر دو سو تيكست، اذا شنو هو عنوان النص. اذا عنوان النص راه باين، امات لا بتيت في كي فولي دوفونير سكريب. اذا كتنقلوه من الفوق. إذن هذا هو العنوان، البنت الصغيرة التي كانت تريد أن تصبح كاتبة. إذن السؤال الثاني، à quel type de texte appartient-il؟ إذا قال لك à quel type de texte appartient-il، أي نوع من النصوص كيدخل هذا النص هذا. إذا هو نص سردي، c'est un texte narratif، c'est un texte narratif، هو نص سردي.
c'est un texte narratif. إذا هذا هو الجواب. إذا السؤال الثالث كيقول dans quel pays se passe cette histoire. قالك في أي دولة ولا في أي مكان يعني وقعت هاد القصة هذه، في أي مكان. في نظركم نهر النيل فين كاين؟ كاين في مصر، دونك إيجيبت. إذا cette histoire se passe en Égypte. cette histoire se passe en Égypte. إيجيبت هي مصر. إذا حدثت هذه القصة في دولة مصر. السؤال الرابع Qui sont les personnages de ce histoire. إذا شكون هما الشخصيات ديال هاد الحكاية؟ شكون هما الشخصيات؟ إذا كاينين في الشخصيات كاينة أمات بنت، سون فخير ميهي، إذا كاين خوها ميهي، وسون سانج بابا، إذا القرد ديالها بابا، إي سون بيغ والأب ديالها، ولو كابيتان، الكابيتان ديال داك الباطو. إذا هادو هما الشخصيات اللي كاينين في هاد الحكايه. اذا امات، سون فخير ميهي، سون سانج بابا، اي سون بير لو كابيتان. اذا هادو هما الشخصيات اللي عندنا في هذا النص. اذا بخصوص السؤال رقم 5 وي بارتي ميهي. اذا الى اين ذهبت ميهي؟ اذا فين مشات ميهي و بوركوا؟ اذا ميهي باغ لوان دو لا ميزون. اذا ميهي مشات بعيدا عن المنزل ديالها. عفوا ميهي هو الاخ ديالها، ذهب بعيدا عن منزل العائله. pour apprendre à lire et à écrire، يعني باش يتعلم القراءه والكتابه. اذا ميهي باغ لوان دو لا ميزون فاميليال pour apprendre à lire et à écrire. السؤال السادس كيقول pourquoi Emmett part-il en parc avec بابا. اذا علاش ميهي مشات ركبات الباركو مع هذاك القرد ديالها بابا؟ علاش؟ باسكيل، اذا لانها veut faire comme son frère، بغات دير بحال الاخ ديالها، بغات تمشي حتى هي تعلم القراءه والكتابه الى اخره. السؤال 7 que leur arrive-t-il. اذا السؤال 7 ماذا حدث لها؟ شقع ليها؟ اذا شقع ليها طاحت من الباطو. اذا il tombe dans l'eau. اذا il tombe dans l'eau طاحت في الماء، طاحت من الباطو في الماء. اذا هادو بخصوص الاسئله الاولى ديال جو ريبون او كيستيون. انا غادي نمروا جو دي بيان، جو لي بيان، جو دي بيان. اذا نقراو جيدا. اذا السؤال 8 كيقول برونونس لي سيلاب. اذا غادي نقراو هاد المقاطع هادو اللي عندنا هنايا، غنحاولوا نقراوهم. اذا son frère s'appelle Mehi. Son frère s'appelle Mehi. السؤال 9 كيقول لي مو. اذا نقراو هاد الكلمات هادو سكريب، بريي، كابيتان، غفلي. وعيد سكريب، بريي، كابيتان، غفلي. سكريب هو كاتب، بري هي الماء، كابيتان هو القبطان، وغفلي هما انعكاس الضوء. اذا هادو هما الشروحات ديالهم. والسؤال رقم 10 كيقول لي فراز. اذا اقرا الجمل. نقراو هاد جوج جمل اللي عندنا هنايا. ان جور ميهي part loin de la maison familiale pour apprendre à lire et à écrire. Elle utilise son miroir pour refléter les rayons du soleil. وعيد un jour Mehi part loin de la maison familiale pour apprendre à lire et à écrire. Elle utilise son miroir pour refléter les rayons du soleil. اذا الى هنا غنكونوا سالينا هذه الصفحه. بخصوص اوتو ايفاليسيون بحال واحد ليفاليسيون كيقول لك غدير فيهم كلشي وي ادير فيهم علامه. علاش؟ لان جي لي ان تكست، قرينا النص، جي ريبون او كيستيون، جاوبنا على الاسئله، جي بيان لو لي سيلاب، اذا قرينا مزيان هاد لي سيلاب هادو، اي لي مو اي لي فراز، وقرينا الكلمات والجمل. مشاهدي الكرام، هنا غينتهي الفيديو ديالنا ديال الصفحه 193. كنشكركم على حسن تتبعكم. الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.